يا الله توكلنا عليك يا الله. ارتاح ابويا، ارتاحوا، العراق راح يشيل من يمكم، ما شفنا منكم كل خير. اي والله لعن خيركم، لعن خيركم من جيران. ولك انت قاطع علي الماي وانت تدز بهالمطايه وترجع لي وراك المطي حاط له 1000 طمغه بقصته. لعن خيركم، ولكم الاف السنين لا شفت منكم خير، لا شفت منكم مساعدة. شنتم انتم؟ شنتم يا ابويا؟ يا ابويا انه ياهو عنده عركة يجي يمي، ياهو عنده طلابه يجي يمي، تتعاركون بيناتكم تجون هنا. شنو لكم؟ انا سامع الجهال يقول لك انطك بالحله، انا صاير الحلة مال الدول هنا، الحلة مالتكم هتليه سفل الحلة صاير هنا. انا عن خيركم راح اروح اشوف لي، انا قلت لكم راح اقعد بالمحيط الهادي، بالمحيط الهادي بركة يسموني دولة الهادي، واصير مقدس، اصير مقدس ويحترمني شعبي، بركة يحترمني شعبي، دمرتوا حتى شعبي.